الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عواسمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ونحن نقول جميع طلاب الحديث للصف النهاية: حدثنا أستاذنا الشيخ محمد حذيفة المؤكر والمجلد الأول، وحدثنا أستاذنا الشيخ عبد الحميد المؤكر رئيس المدرس في الجامعة المجلد الثاني. قال حدثنا الشيخ نصر أحمد والشيخ عبد الحق. قال حدثنا الشيخ حسين أحمد المدني والمعروف بالشيخ الإسلامي. قال حدثنا حجة الإسلام محمد قاسم النانوي. قال حدثنا الشيخ عبد الغني المجددي. قال حدثنا الشيخ محمد إسحاق الدهلاوي. قال حدثنا الشيخ عبد العزيز محدث الدهلاوي. قال حدثنا مسند الهند الشيخ ولي الله محمد أحمد بن محمد الوحيد الفلاني سلطان الدهلاوي. قال حدثنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم المدني. قال حدثنا الشيخ إبراهيم الكردي. قال حدثنا الشيخ أحمد الراشد. قال حدثنا الشيخ أبو المواهب أحمد بن عبد القدوس الشناوي. قال حدثنا شمس الدين محمد بن رمالي. قال حدثنا شيخ الإسلام سيد الدين زكريا بن محمد الأنصاري. قال حدثنا شيخ شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر الأسقلاني. قال حدثنا شيخ إبراهيم بن أحمد الترمذي. قال حدثنا أبو العباس أحمد بن أبي طالب الحجاري. قال حدثنا أبو علي بن حسين بن مبارك الصفدي الحنفي. قال حدثنا أبو الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب السجستي. قال حدثنا أبو الحسن عبد الرحمن بن مستغفر بن محمد التابوتي. قال حدثنا أبو محمد عبد الله بن محمد السرسي. قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف البري. قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن برزيز الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا بقلوبهم وقلوبهم آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب قول الله تعالى: ونسوا الموازين القسط ليوم القيامة، وأن أعمل بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد: القسط العدل بالربوبية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجاهل. وفيه قال حدثنا أحمد بن الشاب قال حدثنا محمد بن حسين المبارك عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في اللسان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.